نايم مع بنت اختك يا وحش. سكري تمك. بس عم غنجك شوي، اكيد مش هون. شو النفع اذا قلبي ما بيدق الا بس لما افكر فيه هو؟ انا بحبك الك. انا بكرهك. أميليا، يوميا ما عدا الجمعة والسبت 8:30 المساء على LBCI وال LDC.